أصدقائي صديقاتي الفيسبوكيين والفيسبوكيات مرحبا بكم في الحلقة الثانية في هذا الموسم الجديد 2018-2019 فيما يخص لي فيديو اكسبليكاتيف ديال ليكونومي جينيرال ستاتيستيك بالنسبة للزيليف ديال دوزيام اني باكالوريا. الوغ كيف ما تطرقنا في الحلقة الأولى ودويت لكم على لي كومبوزون دو مارشي بالنسبة للمارشي ديال لي بيان سيرفيس وبالنسبة للمارشي دومبلوا، في هذه الحلقة ان شاء الله غندوي لكم على لي كومبوزونت دو مارشي ديال لو مارشي دي كابيتو. الوغ كيف ما تنعرفوا يعني في لي كونسيبت ايكونوميك دو باز، يعني لا بارتي نيميرو 1 اللي كتكلم على لو مارشي بشكل شمولي، طرقنا لي ديفينيسيون في الاول وطرقنا لي كومبوزونت ديال لي بيان المارشي دي بيان سيرفيس اي لي كومبوزونت ديال لو مارشي دو ترافاي. دابا في هاد لا فيديو كيما قلت لكم غادي نحاولوا نطرقوا لي كومبوزونت ديال لو مارشي دو كابيتو. الوغ هنايا غنبغي منكم واحد شويه التركيز، لان هاد لا بارتي غادي نشوفوها دابا وغادي نشوفوها في لانترفونسيون دو ليتا ملي غادي ندويو على لا بوليتيك مونيتير في لا بارتي نيميرو 2. الوغ حنا سي بور سولا كو لي بروفيسور تيحاولوا يا اما تيديروا واحد المجهود في لا بارتي نيميرو 1 ولا تيديروا مجهود في لا بارتي نيميرو 2، ساشون كو في لا بارتي نيميرو 1 اللي هي دابا تيحاولوا يعطوك على لي بريروكي، يعني لي زيليمون دو باز، باسكو il va y avoir une autre partie اللي غادي نعاودوا نطرقوا فيها هاد المسائل اللي غادي نشوفوا اليوم. الوغ انا غادي نحاول نختار الطريقه اللي هي ليجير، يعني ما غاديش ندخل ما نتعمقش بزاف في لو كونتوني، غادي نعطيكم داكشي اللي هو سوبرفيسيال سطحي، توت اون اسبيرون ان شاء الله نشوفكم في حلقات اخرى باش نحاولوا نتعمقوا في لو مارشي دو كابيتو. الوغ بيسكو لوبجيكتيف هنا هما لي كومبوزونت ديال لو مارشي دو كابيتو، اللي هما كنذكر بان لي كومبوزونت كتكونوا ديال لو مارشي كاينين ثلاثه، كاين لوفر لا دوموند اي لو بري. غادي نحاولوا تو سامبلومون نشوفوا شكون هما لوفر في لو مارشي دو كابيتو، لا دوموند في لو مارشي دو كابيتو اي لو بري في لو مارشي دو كابيتو. اول حاجه ملي تندويو على لو مارشي دو كابيتو اشنو تنعنيو به؟ الوغ خصنا نعرفوا داخل المجال الاقتصادي كاينين لي زاجون ايكونوميك اللي عندهم لا كاباسيتي دو فينانسمون، وكاين لي زاجون ايكونوميك اللي عندهم لو بوزوان دو فينانسمون. كاباسيتي اي بوزوان اشنو الفرق بيناتهم؟ لا كاباسيتي دو فينانسمون يعني ملي كيكون عندي واحد المدخول ديالي كنستهلكو كتشات ليا واحد لابارتي، يعني ما كنكونسوميهاش تنحطها تنسميوها ليبارن، سيتادير كو عطاو ان اكزومبل اللي هو سامبل، عندي 100 درهم كليت 60 درهم شط لي 40 درهم. الوغ 60 درهم انا كونسوميت كاع داكشي اللي بغيت وبقات لي 40 درهم، اش غادي ندير لها؟ جو في ليبارني، غادي نحطها بور اون كونسوماسيون فيوتور. الوغ انا كنسمى عندي اون كاباسيتي دو فينانسمون. نشوفوا لو كا الاخر، انا جو سوي اون انتربريز كنبيع وكنشري في هاد لي غرافوز هادو ياك. الوغ سوبوزون كو لو فورنيسور اللي باع لي لي غرافوز عطاني واحد 40 غرافوز قال لي امير خصك تعطيني 2000 درهم. الوغ انا ملي شديت داك 40 غرافوز خلت لاكيس ما بقيتش عندي الفلوس. الوغ بوتيتر كو لي كليون مازال ما خلصونيش اللي بعت لهم شي حاجه من قبل، دوكو عندي هاد لي بوزوان دو فينانسمون. الوغ جينيرالمون لي بوزوان دو فينانسمون كيكون عند لي زونتربريز وكاين عند ليطا وكاين حتى عند لي زاجون ايكونوميك اللي هما لي ميناج اللي باغيين باغ اكزومبل يشريو دار ولا باغيين يشريو طوموبيل. هاد لي زاشا امبورطون كيخليو يكون عندنا ان بوزوان دو فينانسمون. مي جينيرالمون دان بوين دو تيوريك كنقولوا بان لي ميناج عندهم اون كاباسيتي وبان لي زونتربريز عندهم توجور ان بوزوان دو فينانسمون، سورتو لورسكون اونتر دون لي كادر دو لانفستيسمون، لان الشركات ديما تيبغيو يستثمروا باش يكبروا الفلوس اللي عندهم، يكبروا الكابيتال اللي عندهم. الوغ ما عليناش، قلنا بان كاين لو بوزون كاين لا كاباسيتي. الوغ اجي طرحوا معايا واحد السؤال وغادي نقولوا كيفاش يمكن لي هذوك لي زاجون اللي عندهم لو بوزوان ما يبقاش عندهم ان بوزوان فينانسمون. يعني انا اللي باغي نشري طوموبيل كيفاش نقدر ندير باش نشري طوموبيل؟ لونتربريز اللي بغات تشري واحد لي تيران كيفاش غدير غادي تجيب الفلوس؟ لا كيسيون كي سو بوز هنايا سي كو كومون les agents économiques اللي عندهم une capacité de financement peuvent financer les agents économiques اللي عندهم le besoin de financement. وهنا لا سوليسيون عند داك لاجون اللي عنده لو بوزوان عنده جوج الحلول، يا اما يدير لا فينانس يمشي للفينانسمون ديريكت، يا اما غيمشي لو فينانسمون انديريكت. الوغ فينانسمون ديريكت سيتادير كو لو بلوس يعني لي agents économiques اللي عندهم لا كاباسيتي vont financer directement les agents اللي عندهم لو موان، هنايا دون لو كادر دو مارشي دو كابيتو. ولكن لو فينانسمون اللي هو انديريكت، انا غادي نمشي نحط فلوس عندي في البنكه، البنكه غتشدهم وتعطيهم سو فورم دو كريدي. الوغ هذاك لو فينانسمون انديريكت ماشي لوبجي ديال لي زيكسبليكاسيون ديالنا. لوبجي ديال لي زيكسبليكاسيون ديالنا في لا فينانس ديريكت، سيتادير في لو مارشي دو كابيتو. لو مارشي دو كابيتو علاش كيصلاح؟ سي ان مارشي او سو رونكونتر لوفر اي لا دوموند ديال le capital, c'est-à-dire que انا اللي عندي لا كاباسيتي دو فينانسمون نقدر نمشي لو مارشي دو كابيتو نعطي فلوسي وناخذ دي زاكسيون ولا ناخذ دي زوبليغاسيون ولا ناخذ بليزيور زيليمون اللي غادي نشوفوهم سي لي برودوي اللي كنلقاهم في لو مارشي دو كابيتو. ومويانا اش كنتسنى؟ انا كنتسنى الارباح، يعني انا نعطيك فلوسي راه كنتسنى انني نربح من داك الفلوس اللي غادي نعطيك. الوغ كونتريرمون لا بانك كيكون لو كا كيكون سور، ولكن
le gain qui compte قليل. Par contre la bourse qui compte le gain كثير ولكن le risque راه كبير. نقدر نربح نقدر ما نربحش. هذا c'est un autre sujet de discussion. Alors نمشيو حنايا les éléments اللي عندهم علاقه بالبروغرام ديال البكالوريا en ce qui concerne les composantes de marché de capitaux. خصنا نعرفوا بشكل مبسط بان le marché de capitaux على حسب البروغرام ديال البكالوريا كاين le marché financier, le marché monétaire. Le marché financier, il faut voir le marché qui fait les opérations à long terme. C'est-à-dire que les entreprises des Berni des sommes qui ont ce qu'on appelle l'augmentation du capital. C'est-à-dire qu'ils ont les actions qui ont moyennant, qui ont le flux des agents économiques qui ont la capacité de financement. Alors là, nous sommes dans le cadre de marché financier à long terme, plus ou moins le marché des actions. Le marché des obligations. Par contre, une entreprise, ce qu'on appelle l'augmentation du capital, c'est-à-dire qu'elle a les actions, parfois, ce qu'elle dit, c'est l'émission. C'est-à-dire que, quand tu الفلوس من عند لي زاجون ايكونوميك وملي كتسلف من عندهم ما كترجع منهم على واحد الموديل اللي هي كبيره وهنا كندخلوا دون لو كادر دي زوبليغاسيون سيتادير كو لونتربريز اي اوبليجي باش ترجع الفلوس اللي خدات من عند لي زاجون ايكونوميك اللي عندهم لا كاباسيتي دو فينانسمون موينو كتاخذ تو سامبلومون دي كوبون باسكو هنا كونت اون بارل دي زوبليغاسيون لي كوبون سيتادير كو انا كنمشي كنتلاقى معاك كنقول لك ها لي زوبلي هل نعطيك باغ اكزومبل تعطيني واحد 500,000 درهم ولا 600,000 درهم 700,000 درهم وغادي نفيكسي انا وياك واحد لو طو دانتيغي وغنفيكسي انا وياك واحد المده زمنيه محدده فين غترجع لي هذوك الفلوس اللي غادي نعطيك وهنايا كندخلوا دون لو كادر دي زوبليغاسيون. باغ كونطخ في لي زاكسيون هنايا كنديروا اون اوغمونطاسيون دو كابيتال سيتادير كنقدر نربح ولا نقدر ميم طون نخسر اذا قررت ان نبيع لي زاكسيون اللي شريت من عندك لان لاكسيون اليوم دايره 10 دراهم غدا دايره 5 دراهم بعد غدا دايره 300 درهم سا ديبون دي فلوكتواسيون اللي كيكونوا في لو مارشي ديال لي كابيتو. الوغ لاكسيون الربح ما كيكونش مضمون لوبليغاسيون الربح كيكون مضمون سوف سي الشركه دارت فايت بيان سور. وهنايا نو سوم دون لو كادر دو مارشي فينانسي سو لو مارشي دو لون تيرم. هذا لو مارشي فينانسي حتى هو فيه جوج فيه لو مارشي بريمير و لو مارشي سيكوندير. لو مارشي بريمير اشنو فيه؟ لو مارشي بريمير سي لو مارشي ديال لي زونتربريز اللي كيديروا l'émission ou qui diront plus ou moins qui diront l'augmentation du capital pour la première fois parce que l'émission c'est dans le cadre des obligations on est d'abord dans le cadre des actions c'est-à-dire que انايا شركه عندي un besoin de financement قرر باش انني نحط الاسهم ديالي في البورصه هنايا هذوك الاسهم باقي جداد يعني باقي اول مره غتخرجهم الشركه ملي غيجيو الناس يشريوهم كيشريوهم في لو مارشي بريمير pour la première fois. alors شريت انا دوك لي زاكسيون بغيت نعاود فيهم نبيع الغد لي لوندومان ما كنمشيش لو مارشي بريمير كنمشي لو مارشي سيكوندير. Le marché secondaire, c'est un marché d'occasion. يعني les actions اللي تباعوا المره الاولى في المارشي بريمير كيتباعوا في المارشي سيكوندير والمارشي سيكوندير حتى هو فيه 3 مارشي في المارشي ديفلوبمون المارشي دو كرواسونس وفيه le marché principal. Alors en ce qui concerne هاد les éléments ما غاديش نتعمقوا فيهم دابا غادي نتعمقوا فيهم ملي غادي يجي الوقت ان شاء الله في لا بارتي نيميرو 2. رجعوا لو مارشي بريمير ولو مارشي سيكوندير اللي داخل في لو كادر ديال لو مارشي فينانسي. alors هنا غادي نشوفوا شنو هما لي كومبوزونت. alors شكون هي لوفر شكون هي لا دوموند وشنو هو لو بري. alors باش نقدر نقول لي 3 كومبوزونت غادي نمشي en fonction ديال les titres. Alors ceux qui détiennent les titres, les titres, c'est les entreprises, c'est-à-dire que ce sont eux qui vont offrir ils vont offrir les titres. Alors, je connais la demande, ceux qui ont la capacité de financement, c'est-à-dire ceux qui ont de l'argent, et ils vont acheter, ils vont demander les titres. Alors, les demandeurs, ce sont les agents économiques à capacité de financement qui souhaitent acquérir les titres. Par contre, les offreurs, ce sont les détenteurs des titres qui souhaitent vendre avec les titres, les agents ont la capacité. Alors, le prix, c'est tout simplement, c'est le prix des actions et les obligations, c'est les cours. C'est-à-dire qu'à chaque fois, l'action de 6 dirhams, 200 dirhams, 300 dirhams, 400 dirhams, ça c'est le prix des actions. Par contre, l'obligation, le prix d'Yala, c'est quoi? C'est tout simplement le prix, l'entreprise, elle décide de l'émission de les titres de créance. Alors, on comprend parfaitement que actions et obligations, ce sont des éléments essentiels pour le marché financier. Le marché financier fait le marché primaire et le marché secondaire. Le marché primaire, c'est le marché du neuf. Le marché secondaire, c'est le marché d'occasion. Les composantes, c'est l'offre, la demande et le prix. L'offre, ce sont les détenteurs, les capitaux. Plus ou moins, c'est les détenteurs des titres, je m'excuse. En ce qui concerne la demande, c'est les agents économiques qui ont une capacité
de financement. Le prix, c'est le prix des valeurs mobilières, les actions et les obligations. Alors, باش نقدر ندخل معكم في le marché secondaire, ما غاديش نديرو دابا باش ما نتلفكمش، نخليو le marché secondaire pour la vidéo prochaine ان شاء الله. وكان معكم امين نصر الله sur le profil personnel ديالي, c'est le profil officiel امين نصر الله. والله يعاونكم. À très bon courage ان شاء الله. À très bientôt. À plus.